بعرف إنه بابا أكتر حدا رح ينقهر على موتي، لهيك هو أكتر واحد بدي أعتذر منه. وقت روح من هالدنيا بدي اثنين يتعذبوا، مو لأنه الناس بلا ضمير، بس لأنه أنا ومن بعدي الطوفان، وخلي هالطوفان يروحهم وياخدهم بطريقه. زوجي يلي قلبه كتير حنون، بس أنا ما كان إلي مكان فيه. اسمعي منيح شو عم تقول، اسمعي. بس خليني نبهك من هلأ، النهاية صاعقة. هديك البنت حتى وأنا عم باخد آخر أنفاس إلي أبصر بأي جهنم عم تلتقي بالسر مع زوجي. إذا بتكون بنتك رايحة لعنده ما رح أرحمك أبداً. من خوفنا ركضنا كلنا لهون دغري، الأم بمحل والبنت بمحل. إيه إذا بدها تضل هيك بلا رقيب بعمره ما رح يرتاح راسكن. البنت مو هون وانتي مو هون، ومو عرفانة شو عم يصير بالدنيا. فيك تفهميني وين كنتي بهار؟ ها؟ أمي أنتي وين كنتي؟ مزبوط اللي سمعته؟ أنتي رحتي لعند هداك الزلمة؟ سلام. شوفي حالتك، تطلعي عم تركضي من خوفك منه. لك هذا ما اسمه حب، هذا واحد وسخ، وانا منيح لي على طول حواليكي لحتى انقذك. قولي لي شو استفدتي هلا؟ مستاهلة؟ مستاهلة. أنا ما أجيت على الفاضي. نحن كنا بالسينما، خير؟ صاير شي؟ زوجي يلي قلبه مثل الدوبلكس تماماً، بس أنا ما إلي مكان فيه. ما بيهمك أبداً، ما هيك؟ حتى لو متت بهي الغرفة رح تروح، ضميرك ما رح يعذبك. ما.